هي ديال. ايوا راه ديال الحريره، ما خصهاش تكون جاريه. هاد الحريره راه خاصها الحصاد، هذا ضربهم البرد. جيت سيدي الحفيان ملي كان الموقف حريره تي دايرة عرام، شكون غيشرب لك هادشي؟ راجلك غيشرب جبانه. ملي قلت لك نقص شوية ونخليو حتى عشية ندوروه، ما بغيتيش. غدا في التربية تير عزيز عليك الحريره. ايوا واخا عزيز عليا الحريره غنشرب جبانه. انا هادي بغات خالد خويا هادي. انا ما عنديش مع الحريره. قالت ما عنديش، ما عنديش. كيفاش؟ شكون اللي قالت لك قبيلة دايرة امك تما؟ علاش مال امك دايرة في ولد حتى في القسم مع بنتي اختي؟ عندك شي مانع اللي قالتها؟ لا، راه غير قالت لك البنت، قالت لك ديري لامك زعما شي بيت، تيحسبها واش عندي الدار لتحت فيها البيوته. لاش بغيت انا بيتي؟ ياك انا عب وحدي نعس في الناموسيه فين ما سطانه، نعسها فوق ال fauteuil. ويلي على فوق ال fauteuil. الناموسيه دايرة ليا ناموسيه الفوق كي دايرة وعامله، ولكن اش داني انا؟ اش طلعني؟ نبقى تنقل تحت، بقى بنيتي لتحت حدا البوطه، حدا لي قرقب، حدا لي دق، حدا اش داني انا الفوق؟ ما تصرطاتش ليا الشعيبيه. لا عجبني نقعد على تحت. ها هي دابا تطلع. ايوا صافي. ما نخطروهاش. ها حريره مخلطه هذه. قالت لك لالا انا ما نصاوبش الحريره، راجلها الحريره ديالي ما تتعجبوش. ما تتعجبوش، تتعجبو غير حريرتي. حريرتك زعما لاله نيتي. ايوا سير سير بنيتي سير، هما غادي يعرفوا لاله هنيه. شكون لاله هنيه؟ حريرتك زعما لاله هنيه ولا ولد الزواق هذا في ايامو. تتعاير مالك حبيبتي؟ ما عجباتكش؟ حمرا وزوينه. ايوا راه حمرا على الحمر ديالها حمرا. ايوا راه درت فيها مطيشه ديال الحك، ودرت فيها مطيشه طريه، ودرت فيها مطيشه ديال هادي. صافي لاحت. دابا شوية ديال الحكوك، علاش موتي. الحكوكه ديال الحمص؟ درت عا حك. واش ست حكوكه جوج محطوطين؟ واحد ديال المطيشه وواحد ديال الحمص. درت غير حك ديال الحمص. الحمص للاسف ما كانش عندنا مرطب، هي كتبغيه مرطب ومفسوخ، انا تندير الحمص هكاك. بحال جيت من المدرسه، مشيت اليوم صوتنا على الاباء اللي غادي يكونوا مكلفين بداكشي ديال l'organisation، من يكونوا حفلات، من تكون اي حاجة في المدرسه. صوتنا على الاباء، المهم قدموا راسهم تسعود هما وصوتنا عليهم. انا درت Kreuz وانا نخرج، ولا ال Elternabend ديال la première classe فين تتقرا بنتي ديال التحضيري حتى شهر 10، لحقاش الاستاذ ديالها مريض ومشى يدير عملية وما غاديش يرجع حتى شهر 10. ايوا هادشي قالت لك واش مشى يتزوج؟ لا لا، مريض. المهم تضروني عظامي تاني، خصني نعاود نشرب OK. شربتيها قبيلة. خصني نعاود نشرب وحده. ديك المعدة طحنه. 11 قسم. انا خدامه. ماجي خارج هو. مع 11. نمشي معاك ولا لا، غنبقى نضرب جلس. معاه اختي؟ سير حتى يجي بعدا نضربو هنا في الدار، كاين باس. عرفتوا البنات، داير الكاميرا في بيتو وقال لها ما تدخليش ليا لبيتي، ودخلات اللي في راسها في راسها. ولكن ما البيت اش فيه؟ زيت السطل داير فيه الكواغط وداك الشيء. خليه، ما تدخليش ليه البيت، وقال لك ما تدخليش، ما تدخليش. ايوا بغيت ليه الدل دري. صافي. الكفار. ايوا قال لك ما تدخليش، ما تدخليش. يجي بعدا هنا نضرب انا وياه هنا. كحلتوها اليوم، غتنوضوا الصداع اليوم، غتضاربوا لينا هنا. صيفط لي قال اودي كنت تيعايرني، قال لي انا احمر بوك، بغيتي تجيني ولد العجل تنوري امك. ايوا راه شافك في الكاميرا، هو داير الكاميرا في بيتو، قال لك امك ما تدخلش ليا لا لا، لبيتي. في البيت ديالو اش فيه؟ ولا غتكون شي حاجه، تيكونوا شي تقاشر مسخين، شي حاجة مهبطه الحوايج نهبطهم. لا صافي، قال لك ما تدخليش، ما حليت تدخليش. المجوره تنقلب ياك ما يكونش. هو شافك تتقلبي لي في المجوره. وراه المجوره تيكون داير تقاشر خان تنصلهم ويحطهم. قلت انا مهبطه ال bagage، راه نهبطو وزيد داك السطل داير فيه دوك القراعي وداك الشيء، حيدتهم حطيتهم في الدروج. مزيان تبارك الله، صات النبي علينا. اش دخلنا عندك حنا كاع؟ ايوا صافي. ناري كرام، شوف هاد لانطير كاين تحت صافي. لانطير لانطير، شحال انا دابا سمعت هاد السمية لانطير. امي راه باقي فيك النعاس، نوض تكاي، نوض فايقه مع 5، عندنا البقر. ولا واخا فقت مع 5 راه بقيت نضت ورجعت لبلاصتي. درت بنتك الرضاعة عاوتاني قديتها ليها. اسكت تقولي الرضاعه، حشمتينا. مالها الرضاعه؟ راه تيرضعوا لنا الحليب تيكبروا. ايوا قديتها ليها حقاش كان الحليب في الثلاجة اخت. الله الله الله. مشيت دابا عند الجزار، لقيتو جايب الكبده جديده. ايوا درت لنا الشعيبيه مقيله ديال الكبده ديال العجل، الكبده ديال العجل ماشي ديال البقري، ديال العجيل الصغير. ديال البقري. ديال العجل. شنو هو؟ ماشي العجل الصغير، ماشي هذيك البقرة الكبيره. كلب ليبه هذا. يا سلام يا سلام، صافي خاصها تنشف دابا من ودايره فيها مزود ديال jalapeños على محرة. باللوطه هذاك سميتو. هذه الوقت جاتك بيجامه زوينه، جاتك عاد تضحك. ماشي قال لك خايبه. شنو هو الغزالات ديالي تندير في العشاء؟ درت هنايا الصدر ديال الدجاج مقطع طروفه. درت في الاول البصله والثومه تتشحروا مزيان، وزدت عليهم مطيشه طوماط مارت، هذه ديال البوماده ال concentré، وشحرتهم مزيان. عاد باش شحرت معاهم الدجاج زدت عليهم سكينجبير خضر محكوك وشوية ديال الخرقوم، البزار والكاري. لا، راه خاصو يتشحر مزيان. ايوا صافي، خمسة الله يعافيك. وصافي، وغنزيد الحليب ديال الكوك. زدت الكاري هذا وغادي نزيد الحليب ديال الكوك وصافي. وهنا ماما سد على الروز، سد على الروز. لا لا، ما دار حتى حاجه، ما تيتحرك، ما تيتقاس، ما حتى حاجه. صافي، هادشي اللي كاين. الشعيبيه بغات دير لنا l'expériment ديالها. كيري، حنا فين غنصيبو دابا داك الحب اللي بغا نشريو؟ بحال الحلبة والخرقوم وغيولي عندك كاري. المهم طاير ليها. ما كان يا اختي ما والو، علاش بغيت تعمل؟ شتينا كلنا مرض، طيحنا عليك الضيم، ها. الله يشافيكم اختي. قولي يا ما تعاديونيش انا. ما تتحاول، شوف، كون كنتي تتعومي وتغطي عظامك وتغطي راسك ما يضربكش البرد. وراه درتو بالسوشوار، نشفتو مزيان بالسوشوار. كاين بحال الزيف، تعومي وتعصبي راسك وتبقاي شحال يبقى راسك ناشف. ما نقدرش عليه، تيعصب ليا راسي. والله الا ملي تندير الزيف نتعصب. لا اختي، انا لا نتبلا زيف يضربني البرد، كذب مولفه الزيف. ايوا كل واش ولف. ايوا هي هادي، ديك اللي قال لي الميكا باش تحسي بالزيت. ما بغيتش دابا ندير الزيت لشعري امي، لحقاش شعري غسلته ودوشت البارح وغندوش اليوم بالماء السخون بلا ما نغسل شعري. انا نغسلها بالماء السخون عظامي بلا ما نغسل شعري. نجيب خاصني ديال يدهن. الشتا كبار. لا اختي شكرا، جيبي لي مية ديال الشتا، مالي مسكونه؟ والله العظيم الا زوين، قسما بالله. اشنو زوين؟ والله حتى زوينه، قرعه نجيبها لك، نزيد فيها مويه سخونة وكبوا عليك. علاش؟ اش بغات دير ليا الماء ديال الشتا؟ مزيان. علاش مزيان؟ مالك ما فيك النية اكرام؟ مالك ما فيكش غرام ديال النية بنيتي، والله العظيم. لا، انا ما تنامنش بالخزعبيلات. باش تهضر مع امها وما ديرش ليها بالري. انا امي كون قالت لي كب عليك حتى سميتو كبوا عليا. واخا تقول لكم بالك حتى l'essence. لا l'essence لا، امي ماشي داك النوع، تقول لي ديرها ديرها زوينة نديرها. لا لا، راه تخربيق داكشي. خوي راسك، خوي راسك من التخربيق والخزعبيلات.